ونجليه وحبيب العدلي وزير الداخلية الأسبق ومعاونيه إلى الاثنين القادم الموافق 2 من يناير عام 2012. وكما نرى مشاهدينا في الصورة الآن المدرعتين التابعتين لوزارة الداخلية في انتظار مغادرة وزير الداخلية الأسبق المتهم في قضية قتل المتظاهرين حبيب العدلي ومعاونيه الستة كي يغادروا مقر المحاكمة. علاء مبارك يغادر الآن قاعة المحاكمة، ويلي جمال مبارك يغادر أيضا قاعة المحاكمة ويخرج كي يستقل العربة التي ستقله إلى محبسه. والآن مشاهدينا غادرت المدرعتين بالمتهمين نجلاء الرئيس السابق علاء وجمال المتهمان في قضايا فساد وقتل المتظاهرين يغادرون قاعة المحاكمة بأكاديمية الشرطة، ويغادر أيضا وزير الداخلية الأسبق حبيب العدلي ومعاونيه الستة إلى محبس من جديد. كانت محكمة جنايات القاهرة قد استأنفت صباح اليوم برئاسة المستشار أحمد رفعت محاكمة الرئيس السابق حسني مبارك ونجليه علاء وجمال ووزير الداخلية الأسبق حبيب العدلي ومساعديه الستة بأكاديمية الشرطة بالقاهرة الجديدة.